أهلا بيكم أصدقائي في كريزي برو. النهاردة هنتعرف مع بعض إزاي نعمل الصورة دي. قبل ما نبدأ أحب أعرفكم على محتوى قناتي في اليوتيوب. قناتي بتختص في تركيب الصور باستخدام تطبيق بيكسارت وتعديل ألوانها باستخدام تطبيق لايتروم. طبعا هتلاقي رابط تحميل البيكسارت واللايتروم في الوصف. كمان في الوصف هتلاقي صفحتي في الفيسبوك والإنستجرام عليها كل الصور اللي بعملها في الفيديوهات. أخيرا لو عجبك فيديو النهاردة ما تنساش تشترك معانا وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ.